جانوا انت وخالي اثنين، الشيخ ماهر، خالي مين؟ عمور سالم. عرس محترم مقدم الشيخ الجليل عندنا. احنا بنا هذا قاعد، هذا بيت السكن، قبل لا يشتري هذا البيت احتاج باب على الجيران. قال: ابوي، انا لقيت راعي هاي القاع راح اشتريها، عندكم نفس فيها؟ اذا عندكم نفس فيها قولوا لي، ما عندكم نفس فيها انا اخذها. قال لي: لا ابويا، احنا ما عندنا نفس فيها. ليش ما اخذها؟ قال هم 130. قال: لا، هو احنا عبالنا على الاثمان. كانت هاي القاع وهاي الصفة، وهاي القاع اللي قبالي، بس هي هاي لا انا ولا انت شرعا، بس اليوم من تجي دولة تاخذها ما حد من ياخذها. ابو انا جيراني، ليش جيراني يصير قبالي؟ خو انا اخذها. قايل له انا حبيبي أبو حيدر. انا عندنا شاهد، انا باقي يبني باني بيته ومكمل تقريبا 5 اشهر 6، نازع القاع. كان ابوي اريد افصل قاعي، جيران ما قابل، حكي كذا كذا، طير رقاب، اسوي ما اسوي، لا ياخذ واحد قاع. هو الزلمه ذاك بيته ما بعد عندنا البيت وياخذ قبال بيته. ان ابننا خوش ادمي او مستضعف ابننا ما نعرف بعد. اللي هاي شغل الله ما فايته ايام هم واشهر، مرات واحد تروح عن باله او يشغل غير شيء. بايع هاي القطعه، الزلمه جاره هسه قاعد بيه، مو احمد؟ بايع اياه وجايب الزلمه قايل له: هذا القاع وهاي الك، تاخذها او تبقى حسب الاتفاق اللي بيناتهم. جاية عندهم مرة من عندهم ولهنا سيارة، قالت: عمي، انطونا فلوس الغراض اللي دفيناهن واخذوها. دازين عليهم، قالوا: عمي، قد فلوس الغراض؟ من عندنا الغراض واحنا نسحب. قايل يوم ناف الزلمه، قايل: انا مو قلت ما حد يحكي بهاي السالفه الا طير الرقابه عليها؟ جاي اخو خاله، اخو امه، شايف واحد مصيح عليها، وهاي اليوم الاخو حز بقلبه، دائما يتحرك. رايحين هو وياه لهناك، حاكين وياه، ما واصلين نتيجه وياه. ورا يومين 3 تقريبا، مو جاي ابنه يشتغل هنا لو نابر نابر قادات كرك عنده. جاي الزلمه الشايب ابوهم قايل لك: شنو تجيب لي زبايل؟ حشا السامع، على خاله وجماعه وياه. قال: عم اعدل حكيك، هذا مو الحكي الصحيح، توكل بابا. رايح الزلمه راد وياه ابنه، مين وياه؟ هو. جر الكرك، شق تيشيرته، غلطوا، بشروا اللسان الحلو، عايفين ابننا ورايح. دخلت بيناتنا ساده ابو سجاد، انا ابو سجاد مو صح؟ خابرهم ابو سجاد، دخلوا ساده هنا بيناتنا على اساس على الهدنه. اليوم عندنا قاعدات، هاي القاعه مالتنا ما نسولف، بس انتم وين تروحون؟ القاعه شويه تجي شفر تنظفها قبال بيتنا، ناخذ حد، هاي حق. تجي الدوله تاخذها بالعافيه على الدوله، يجي غريب ما ينصب قبالنا. بس احنا طقاقات اللي عندنا، شنو سبب طقانه؟ جوز ابننا غلطان، جوز ابننا حشا قدره مو زين، مو شيخنا الفاضل ولا؟ اليوم احنا نسمع من الطرفين، خما احنا وياهم اثنيناتهم ما وياهم، مو بس توصل لمرحله يهد الباب ويطيق، ماكو شيء. اريد هذا، شوف الزلمه زاهدنا، مستصغرنا. ايش ما بينا خير احنا؟ خلي يقول لنا. يعني الفقير اليوم الجار المحترم، اليوم انا شخصيا اشتري بيتي قبل اشتري جاري قبل بيتي. لو يعطوني بالليل ويمي جار مؤذي ما اشتري، ليش؟ لان هاي تولد مو الي، الولد مو ولدي الغيري، تولد مشاكل. فاشتري جار المحترم المقدر احسبه اخو، لان الديرة اليوم هي العشيرة، الديرة هي الاهل، الجار هم الاهل. اليوم انا بدل ما اجي من بغداد من الزعفرانيه او اجي من المدينة او من الدورة من اي مكان للمحموديه، هو قبلي عابر، قبلي واصل. فهذا حسب انه لان فقير وادمي ومحترم حسه ضعيف، ايش حسه؟ يريد احساسه انه باتجاهنا، واذا عنده شيء هم يجي منا غلطان هم احنا بخدمته. ومال القاع قال له عمي، يقول لا يسولف فيها، راح تجي شباب نظفها ولا توصلنا على القاع. بس احنا مال القاقات شنو يسولف لنا بيهن؟ وقايل للسادة ان ابو القراغول يحاولون، شنو السبب يحاولون القراغول؟ والله يا قراغول عليهم حق، لا والله انا هسه اعبر عليه. احول عليه. بس اذا لنا حق لا والله هاخذ. ويكم البركة بعد. احسنت.